كرة سريعة. بالفعل زهير 0 في النهاية بتفوق فريق. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، هاد العودة كانت كما قلت موفقة، وين فرحت هاد ال joueurs اصحابي و les dirigeants و les supporters تاعنا. الحمد لله، المباراة كما شفتوا ما كانتش سهلة، كانت صعيبة، والحمد لله احنا الحمد لله اللي ما تقلقناش وقعدنا نلعبوا اخر دقيقة وسجلنا الهدف وفزنا، اللي اسمه هذا الفوز اللي يسمح لنا باش نقدموا مستوى مليح ان شاء الله في les matchs الجايين. ديربي. الماتش تاع اتحاد عنابه راح يكون ديربي، وكما راك تعرف الديربي يلعب على جزئيات صغيره، وما هذا الفوز راح يخلينا نخدموا ارتياحيه ونوجدوا لها كما ينبغي، وان شاء الله الفوز ان شاء الله. Bon، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. كنا على بالنا dès le départ بلي المقابلة راح تكون صعيبة face très bonne équipe تاع بجايه. حنا كان l'objectif تاعنا numéro 1 c'est les 3 points. ما تنساش la phase تاع retour راح تكون صعيبه. حنا surtout à domicile on n'a pas le droit à l'erreur، parce que كي تراتي des points à domicile، la phase تاع retour ماشي كيما تاع l'aller vis-à-vis ال classement اللي رانا فيه. كان match 6 points من الحمد لله ربي وفقنا، ما شغل بعدنا شوية على بجاية ب 5 points، c'est bien pour le moral و pour la suite تاع la phase retour. حنا كيما يقول لك الماتش هذا نفرحوا اليوم وننساوه، préparer les matchs اللي جايين ان شاء الله، و les matchs الكل راح يكونوا match de coupe. الشيء المهم انه عدد المصابين كلهم في اليوم. Non non، ما نكذبش عليك، صافي تقدر تقول من la phase تاع deuxième journée و troisième journée وانا قاعد نلعب les attaquants. الحمد لله، كي تشوف عندك يكون عندك le choix effectif تاعك كل complet، ما تخدم à l'aise، تقدر دير changement à tout moment. mais كيما يقول لك، انا قلت les joueurs اليوم في la réunion technique، la phase تاع l'aller ننساوها، peut-être غلطنا بزاف ومن الغلطة نقدروا نتعلموا. donc faut pas نعاودوا الغلطات اللي درناهم في la phase تاع l'aller. حنا l'objectif تاعنا numéro 1 c'est le maintien. ما تنساش باللي l'équipe هذه 35 سنة ماهيش في nationale 2. احنا ان شاء الله on va faire le maximum نخليوها في القسم الثاني ان شاء الله. اليوم نعطي الفرصة بومزراق المستقدم الجديد. Non، راك تعرف c'est le premier match تاعو، دار اللي عليه. راك تعرف premier match شوية مع ال terrain وكذا، مازال ما والفش. ان شاء الله pour les matchs الاخرين راح يكون ال top niveau تاعو 100% ان شاء الله. شكرا، ربي يحفظك. كنتوا كامل الناس اللي شافت المباراة شافت بلي الأرضية ما تصلحش لممارسة كرة القدم. هذه ماشي أنا نقولها، الأرضية ما هيش كاملة صالحة، ما تقدرش تلعب في أرضية مثل هذه. زيادة على هذا، اليوم التعداد راهو ناقص كتير، اليوم التعداد ناقص كثير. على بالكم اللي كاين ربع لاعبين يعني titulaires، يعني ما كانوش حاضرين هنايا نظرا للبطاقات اللي تلقاوهم في المباراة الاخيرة ضد شباب باتنا. رغم هذا نظن باللي في الشوط الاول تحكمنا شوية في النزاعات الثنائيه، تحكمنا شوية في المساحات، لان باش تمر تمريرات ولا ما نقدروش نلعبوا بالطريقة نتاعنا اللي رانا نلعبوا بها المعتاده، لان الارضية ما تصلحش لهذا. كنا في كل مرة نتلقاو يعني كرات عالية تتحتم علينا باش نلعبوها في كل مرة كرات ثنائية. الشوط الثاني شفتوا باللي تلقينا هدف عن كرة ثابتة. ثاني جاونا بعض الفرص، ماهيش كثير، ولكن بعض الفرص اللي كانت تقدر تكون عندنا يعني الفرص للتهديف هذا كانت تكون يعني ايجابية لو عرفنا كيفاش نتعامل مع الكره في المساحه تاع 16 متر. نظن باللي الخسارة تاع اليوم صحيح مرة نظرا للوضعيه اللي رانا فيها والازمة النتائج اللي رانا نعيشوها اليوم. نتمنى اننا نعاودوا vite، يعني نعاودوا نفكروا في المباراة اللي قادمه، وهي مباراة صعبة صعبة كثير، مباراة ديربي. نظن هذه الخسارة هذه ما تاثرش فينا، ما راحش نتمنى ان ما راحش تاثر كثير في اللاعبين ويفكروا في المباريات اللي جاية. احنا نعرفوا ثاني وكلكم تعرفوا ان اللاعبين ما عندهمش كثير من اللي رجعوا للتدريب، ومن الناحية البدنية يعني ما همش في حالتهم المليحه كما نقولوا. ولكن احنا نتعاملوا مع الوضع، رانا نتعاملوا مع الوضع، نحاولوا كيفاش بقدر الامكان اننا نحسنوا المردود الفردي والجماعي. الامكان نحسنوا النتائج. ما راحش تكون بالسهل، كلنا نعرفوا اننا ماهيش بالسهل باش نعاودوا نفوزوا في مباريات يعني خارج الديار ونفرضوا طريقه اللعب نتاعنا، لان احنا نشوفوا يعني كاين فيه صعوبات كثيره، ولكن راح نحاولوا اننا نأديو ما علينا في المباريات اللي جاية وننقذوا الفريق من السقوط. هذا هو الشبح اللي راهو اليوم اللي رانا خايفين منه، ولكن نظن باللي من الناحية الفردية كاين فيه لاعبين مميزين لو يكونوا في حالتهم يعني يلعبوا بالمردود نتاعهم المعتاد. لهذا نظن باللي لازم علينا نعاودوا نفكروا في المباريات اللي جاية ونحضروا، نعملوا ونحضروا المباريات القادمه. ما زال 13 مباراه، 13 مباراه، 39 دقيقة، 39 نقطه. لازم علينا نجيبوا اكبر عدد ممكن من النقاط. هذه ماشي بالكلام ولكن بالفعل. انا نعرف ان شاء الله نعاودوا نحضروا الفريق في ظروف احسن ونعاودوا نرجعوا لسكه الانتصارات، ولما لا.